أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ومكروا مكرا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب لا تذر واتبعوا من لم يزده ماله إلا خسارا. ومكروا مكرا قال رب
ومكروا مكرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
فلم يجدوا لهم من دون
رب اغفر لي ولمن ولا تزد الظالمين إلا تبارا. صدق الله.